هذه إذاعة إرنا. المستمعات الكريمات والمستمعين الكرام، متابعي إذاعة إرنا حيثما كنتم وحيثما يصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الأربعاء 7 من أبريل. وكما عودناكم سماعات الكريمات ومستمعي الكرام، نستهل برنامجنا معكم ابتداء بنشرة للأخبار، ثم وضمن برنامج متابعات الأسبوعي يقدم لكم الزميل أحمد شريف الحلقة الثانية من الورقة التي أعدها القاضي عبد الله عثمان خيار حول تطور القضاء في إريتريا قبل التحرير وبعده. قبل ذلك مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام، أقدم لكم نشرة للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها. المبعوث الأوروبي لإثيوبيا يجري محادثات مع وزير الدولة للشؤون الخارجية السعودي. محادثة هاتفية بين رئيس الوزراء السوداني ووزير الخارجية الأمريكي. طائرة إثيوبية تهبط في المطار الخطأ في زامبيا. كانت مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام تلكم عناوين النشرة، وإليكم تفاصيلها من إذاعة إرينا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. أجرى مبعوث الاتحاد الأوروبي لإثيوبيا الفنلندي بيكا هافستو محادثات مع وزير الدولة للشؤون الخارجية عادل الجبير في يوم السبت الماضي في الرياض. وتركزت محادثات المبعوث الأوروبي حول الوضع في تيغراي بشكل خاص، وضرورة وصول المساعدات الإنسانية وإجراء تحقيقات حول انتهاكات لحقوق الإنسان هناك. ودعا المبعوث الأوروبي الذي سيجري محادثات مماثلة مع مسؤولين أماراتيين الدولتين إلى تقديم المساعدات الإنسانية للمتضررين في الإقليم. وكان المبعوث الأوروبي والذي سينهي جولته بزيارة إلى إثيوبيا قد قدم تقريرا للاتحاد الأوروبي في يناير الماضي اتهم فيه القوات الإريترية وميليشيات الأمهرة بارتكاب فظائع في الإقليم، ودعا إلى إجراء تحقيقات موسعة حول هذه الانتهاكات. وجاء تقريره بعد زيارة إلى الإقليم التقى فيها عددا من سكان معسكرات اللاجئين واستمع إلى إفاداتهم حول ما حدث هناك. أفادت وكالة الأنباء السودانية بأن رئيس الوزراء عبد الله حمدوك أجرى يوم الاثنين الماضي محادثة مطولة مع وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكن. وأكد الوزير الأمريكي خلال المكالمة على أهمية دور السودان في تحقيق الاستقرار في الإقليم، وجدد دعم الولايات المتحدة لجهود الحكومة الانتقالية التي يقودها المدنيون لاستكمال مهام الانتقال ودفع عملية السلام الشامل في البلاد ومعالجة القضايا الإقليمية والاقتصادية، بالإضافة لأهمية تعزيز الإصلاحات السياسية. كما عبر وزير الخارجية الأمريكي عن ترحيب الحكومة الأمريكية بتوقيع إعلان المبادئ بين الحكومة الانتقالية ممثلة في رئيس مجلس السيادة الفريق أول ركن عبد الفتاح البرهان والحركة الشعبية لتحرير السودان شمال بقيادة القائد عبد العزيز الحلو. وقال أن واشنطن ستواصل دعمها لعملية السلام ودعم اتفاق جوبا لسلام السودان والتوقيع عليه كشاهد. واستمع الوزير الأمريكي لشرح من رئيس الوزراء حول موقف السودان من قضية سد النهضة وقضايا الحدود، وأعلن تأييده لجهود الحوار والحل السلمي. وأشار بلينكن إلى دعم واشنطن لمؤتمر باريس وعزمها المشاركة فيه بمستوى عال ودعم جهود إسقاط الديون عن السودان. وأكد تعاون الحكومة الأمريكية مع السودان من أجل استعادة الأموال المنهوبة ودعم إصلاحات النظام المصرفي، وحث المصارف العالمية على التعاون مع السودان. كما ناقش رئيس الوزراء ووزير الخارجية الأمريكي التقدم في بداية عمل الآلية الوطنية لحماية المدنيين في دارفور وكل أنحاء السودان. ذكر موقع بوابة أفريقيا المهتم بالشؤون الأفريقية بأن طائرة شحن تابعة للخطوط الجوية الإثيوبية هبطت بالخطأ في مطار لا يزال قيد الإنشاء في زامبيا، على ما أفاد مسؤول حكومي الاثنين الماضي. وهبط الطائرة المذكورة على مدرج غير مكتمل في مقاطعة كوبر بيلت شمال زامبيا، حيث تستخدم الرحلات إلى هذه المناطق في الوقت الراهن مطار آخر يقع على بعد 15 كيلومترا. وقال أمين سر وزارة النقل من شيك لونغو أن الطيار هبط في الموقع المستقبلي لمطار كوبر بيلت الدولي عن طريق الخطأ.
وقال لونغو لوكالة فرانس بريس: عندما كان على وشك الهبوط كان يتواصل مع طاقم المراقبة بالرادار، فقالوا له لا يمكننا رؤيتك، لذلك استخدم ما رآه بالعين المجردة وهبط في مطار لا يزال قيد الإنشاء. وأكد لونغو أنه لم تقع أضرارا، مشيرا إلى أن المحققين سيصدرون تقريرا شاملا عن الحادث. ونقل الطيارة الطائرة في وقت لاحق إلى وجهتها الأصلية. وتأخر افتتاح مطار كوبر بيرث الدولي الذي تولت الصين إنشاءه عن موعده الذي كان أصلا مقررا في منتصف سنة 2020 بسبب جائحة كورونا. بهذا الخبر من زامبيا مستمعاتي الكريمات ومستمعي الكرام، نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية نشرتنا الإخبارية، وهذا تذكير بأبرز عناوينها. هذه إذاعة إرنا. المبعوث الأوروبي لإثيوبيا يجري محادثات مع وزير الدولة للشؤون الخارجية السعودي. محادثة هاتفية بين رئيس الوزراء السوداني ووزير الخارجية الأمريكي. طائرة إثيوبية تهبط في المطار الخطأ في زامبيا. سمعتم فيما مضى مستمعاتي الكريمات ومستمعي الكرام إلى نشرة للأخبار قدمتها لكم من إذاعة أرينا. متابعة طيبة أرجوها لكم مع ما تبقى من فقرات برنامجنا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. مستمعينا الأعزاء في كل مكان، تحية طيبة. هذه حلقة في برنامج متابعات. في الحلقة هذه نقدم لكم الجزء الثاني من إضاءات حول التجربة القضائية الإريترية أثناء مرحلة الكفاح المسلح وما بعده. إعداد مولانا عبد الله عثمان خيار، فأهلا ومرحبا بكم. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. عزيزي المستمع وعزيزتي المستمعة، في الجزء الأول توقفنا في سبيل تحقيق مشروع الأجهزة العدلية من محاكم ونيابة عامة وتجسيده واقعا ملموسا. بذل جهاز العدل مجهودا كبيرا لإعداد القوانين وتأهيل الكادر البشري واختيار المواقع ومقرات المحاكم، وذلل كل الصعاب التي كانت قائمة لبداية العمل في المناطق المحررة. اكتملت كل الاستعدادات المطلوبة لذلك، إلا أنه وقبل البداية المقررة بقليل قبل ميلاد المحاكم ارتفعت وتيرة المعارك على الشريط الساحلي من بيلول إلى طيعو وصولا إلى عصب، وانتقلت المعارك إلى جبهة دكمحري. تبع ذلك دخول وحدات قوات الجيش الشعبي أسمرة ليتم إعلان تحرير كامل تراب الوطن في 24 من مايو 91 وألف. وقتها لم يتجاوز عمر جهاز العدل 3 سنوات. هذا الحدث الهام في مسيرة الكفاح المسلح كان لا بد أن يكون كفيلا بتغيير كل الخطط والبرامج لكل أجهزة التنظيم، فتسارعت كل الأجهزة والوحدات بالدخول إلى العاصمة أسمرة. فكانت رحلة العدل من حشكب إلى أسمرة، حيث استولى جهاز العدل على كل المحاكم واتخذ من المحكمة العليا مقرا له. من هنا كانت البداية لإعداد برامج ما بعد التحرير. توقفنا هنا عزيزي المستمع وعزيزتي المستمعة. هذه إذاعة إرنا. سيداتي سادتي، الآن نكمل الإضاءة بالحديث عن التحديات التي واجهت جهاز العدل بعد التحرير. يقول مولانا عبد الله عثمان خيار إن جهاز العدل يعتبر من أحدث الأجهزة في تنظيم الجبهة الشعبية، لذا من الطبيعي جدا أن يواجهه تحديات كثيرة بعد التحرير في الأداء العام للجهاز وكيفية تقديم الخدمات القضائية والقانونية. للخروج من هذا الوضع تم عقد سلسلة من الاجتماعات الطويلة، وبعد نقاشات مستفيضة ومطولة تقرر ما يلي. أولا، تم الاتفاق على صرف النظر عن القوانين التي تم إعدادها في الميدان، لأنها لا تتماشى مع حاجات المدن الكبيرة، ولأنها أعدت خصيصا لمتطلبات المناطق التي تم تحريرها، ولا تستوعب حجم المشكلات الكبيرة التي يمكن أن تحدث في المدن في الجانب المدني أو الجنائي. ثانيا،
تم الاتفاق لحين وضع قوانين جديدة، أي يبدأ العمل بالقوانين الإثيوبية بعد إجراء بعض التعديلات التي تتناسب وسياسة الجبهة الشعبية. هذا الشيء طبيعي، لأن القانون في أي بلد يعبر عن فلسفة النظام القائم في ذاك البلد، فمن خلال قوانين أي بلد تستطيع أن تتعرف على طبيعة ونوعية الحكم القائم فيه. ثالثا، شكلت لجنة من الأعضاء تتولى أمر التعديل والحذف والإضافة على نصوص القوانين الإثيوبية التي تم اختيارها كبداية للمرحلة الأولى من العمل، وتم اختيار القانون المدني الإثيوبي وقانون الإجراءات المدنية والقانون الجنائي الإثيوبي وقانون الإجراءات الجنائية والقانون التجاري. رابعا، فيما يخص قانون الأحوال الشخصية للمسلمين، تم الاتفاق على أن تواصل المحاكم الشرعية بالقوانين الشرعية عملها التي كانت تعمل بها في عهد الاستعمار الإثيوبي لحين وضع قانون جديد للشريعة الإسلامية. خامسا، لسد النقص في الكادر البشري، تم الاتفاق على عدة أمور، من بينها: 1. الإبقاء على القضاة الذين كانوا يعملون لدى الحكومة الإثيوبية، خاصة أولئك الذين لهم سيرة طيبة وسمعة حسنة أثناء فترة الاستعمار، لذا كان أغلب قضاة المحاكم العليا من هؤلاء القضاة المدنيين. نذكر منهم الراحل قنزماج حامد أقراو، في السهي هبتي، إدريس أول خير، عبد القادر محمد جيتا، أبراهام بطرس، يوسف حاج جامع، ملوجيتا هيلي، بالإضافة إلى عدد قليل من المقاتلين، وهم طعم بيني، محمد صالح حمد، هيلي نايزجي، إدريس همداي الذي كان أول مسؤول للقضاء في تنظيم جبهة التحرير الإريترية. 2. تم الاتفاق على تأهيل وتدريب المقاتلين من معاقي حرب التحرير الذين تم تدريبهم سابقا في الميدان حشكب، ليقوموا بسد النقص المتوقع في عدد قضاة المحاكم الأقاليم ومكاتب النيابة العامة، ودمجهم مع القضاة ووكلاء النيابة الذين يحملون شهادات قانونية. وهنا لا بد من الإشارة، كما يقول مولانا خيار، لوصول عدد مقدر من خريجي القانون من طلبة سوريا، وهم مولانا عبد العزيز حامد، مولانا ياسين قطر، مولانا محمد علي الدحيش، مولانا يوسف محمد علي، مولانا خالد قصير، مولانا صالح فايد، والأستاذ حسين ميكال، وإن لم يواصل مع وزارة العدل، بالإضافة إلى أنور مداوي، ومن طلاب مصر محمد سعيد كحساي، ومن المغرب العربي مولانا سليمان صديق، والأستاذ موسى عثمان حامد، والأستاذ محمد آدم عبد القادر، مولانا بشير إدريس، وقضى الشريعة النور محمد النور وعبد الرحمن بخيت، بالإضافة لوصول بعض المقاتلين الذين درسوا القانون مع التنظيمات التي دخلت إريتريا بعد التحرير، أمثال مولانا إبراهيم محمد إبراهيم، مولانا محمد صالح محمود، مولانا عثمان قنطب، مولانا أحمد إدريس. وصول هؤلاء الخريجين من طلاب القانون أدى إلى سد فجوة كبيرة جدا من حاجة جهاز العدل لعناصر مؤهلة ومتخصصة في مجال القانون، ورغم الصعاب التي واجهتهم إلا أنهم استطاعوا أن يثبتوا جدارتهم عبر المثابرة والاجتهاد، حتى وصل البعض منهم إلى مرتبة قاضي محكمة عليا. سادسا، صدر تعميم من الحكومة الإريترية المؤقتة بتغير أسماء أجهزة التنظيم إلى وزارات، بالتالي تم تغيير اسم جهاز العدل إلى وزارة العدل، وتم تشكيل الوزارة على النحو التالي: رمضان محمد نور وزيرا، وإيدم فاسيل وأحمد علي جامع مستشارين، طعم بيني رئيسا للقضاء، وهيلي نايزجي نائبا له، قبل أن ينتقل إلى وزارة الحكومات المحلية كمستشار قانوني. أدحنوم قبر مريم نائبا عاما، خلفا لبراخي قبر سلاسي الذي تم تعيينه وزيرا للتعليم. هنا كما يقول مولانا خيار، نلاحظ أن القضاء صار قسما من أقسام وزارة العدل، وبذا فقد القضاء استقلاليته منذ بداية التحرير. فمن الناحية الإدارية والتنظيمية يجب أن لا يتبع القضاء لوزارة العدل،
التي تعتبر أحد الأجهزة التنفيذية في الدولة، فكيف يمكن أن تتحقق استقلالية القضاء ورئيس القضاء يترأسه وزير العدل؟ حفاظا لاستقلالية القضاء يجب أن يكون منصب رئيس القضاء منصبا مستقلا. عموما بعد الفراغ من كل هذه الترتيبات تقرر أن يكون تشكيل المحاكم على النحو التالي. هذه إذاعة إرنا. ما زلتم مع إذاعة إرنا الدولية من باريس، وهذه حلقة في برنامج متابعات. بعد الفراغ من كل هذه الترتيبات تقرر أن يكون تشكيل المحاكم على النحو التالي. 1. المحكمة العليا، مقرها أسمرة ومكونة من 3 دوائر مدنية ودائرة تجارية وأخرى جنائية، وكل دائرة تتكون من 3 قضاة، بالإضافة إلى رئيس المحكمة العليا الذي يشكل مع 4 قضاة من قضاة الدوائر ال5 محكمة الاستئنافات العليا، بمعنى أن رئيس المحكمة العليا ثابت، ولكن بقية الأعضاء ال4 ليسوا ثابتين. يختار الرئيس بشكل دوري بعد كل فترة 4 من قضاة تلك الدوائر ال5 ليشكلوا معه محكمة الاستئنافات العليا. 2. محاكم الأقاليم، مقراتها عواصم الأقاليم ال9 آنذاك، شكلت 9 محاكم إقليمية، كل محكمة تتكون من 3 قضاة. 3. محاكم المديريات، مقراتها عواصم تلك المديريات، وهذه المحكمة تتكون من قاضي واحد. 4. مكاتب النيابة العامة، يترأسها النائب العام ومقره أسمرة، ووكيل نيابة في كل وكيل نيابة في كل مديرية. المحاكم الشرعية، تم تشكيل محكمة شرعية إقليمية في كل إقليم، ومحكمة عليا مكونة من 3 قضاة تستأنف لديها قرارات المحاكم الشرعية الإقليمية. اللجنة المكلفة بإجراء التعديلات على القوانين الإثيوبية، بدأت هذه اللجنة عملها في يونيو 91، وفرغت من إجراء التعديلات أو الحذف أو الإضافة في نهاية أغسطس 91. بناء على ذلك تقرر أن يبدأ العمل في كل الأقاليم الإريترية في منتصف سبتمبر 91، وبدأت إجراءات مراسم أداء القسم للقضاة ووكلاء النيابة في إحدى قاعات المحكمة العليا أسمرة بإشراف وكيل النيابة أدحنوم جبر مريم، ومن ثم انطلق القضاة ووكلاء النيابة ومسجلو المحاكم إلى مواقعهم. ومع بداية أكتوبر شهدت إريتريا ميلاد محاكم إريترية جديدة لأول مرة في تاريخها. هذه إذاعة إرنا. عزيزي المستمع وعزيزتي المستمعة، لازلنا معكم في إضاءات تاريخية حول تاريخ المحاكم والقضاة في إريتريا فترة الكفاح وما بعد التحرير. إعداد مولانا عبد الله عثمان خيار، يقول في إضاءته: كانت البداية لعمل المحاكم لا بأس بها، ورغم وجود بعض الإخفاقات في أداء المحاكم لحداثة التجربة وضعف تجربة القضاة في محاكم الأقاليم والمديريات، هذا من ناحية، ومن ناحية أخرى كثرة القضايا التي كانت متراكمة منذ عهد الاستعمار الإثيوبي مع بروز قضايا جديدة نتيجة لسياسات المستعمر في قضايا العقارات. كل هذه الأسباب مجتمعة أدى إلى صدور المرسوم رقم 16 لعام 1992، والذي أنشئت بموجبه مفوضية التحري عن ملكية العقارات. ورغم أن هذه المفوضية هي المختصة في التحقيق من ملكية العقارات، إلا أنه نتيجة للمنازعات والإشكالات القانونية وعدم وجود قانون ضمن هذه المفوضية لم تستطع حسم النزاعات المتعلقة بالعقارات، لذا كانت معظم القضايا تحال من مفوضية العقارات إلى المحاكم للفصل فيها، فكثرة القضايا في المحاكم أدى إلى تأخير في حسم القضايا وإصدار أحكام نهائية بصددها. اهتمت وزارة العدل في البداية بتطوير الكادر البشري وتوفير الإمكانات للمحاكم لتقوم بأداء دورها، إلا أن الوزارة لم تجد الاهتمام الكافي من قبل الحكومة لتنفيذ هذه البرامج، وبدلا من ذلك اتجهت الحكومة إلى منحى آخر وهو التدخل في أداء السلطة القضائية. لقد بدأت الحكومة الإريترية ومنذ تحرير إريتريا عام 91 و900 و1000
تتدخل باستمرار في عمل السلطة القضائية، وذلك بممارسة الاعتقالات خارج إطار القانون عبر أجهزتها التنفيذية ضد المواطنين الإريتريين. وبررت الحكومة الإريترية تلك الاعتقالات في ذلك الوقت بأنها كانت موجهة ضد حركة الجهاد الإسلامي، إلا أنه سرعان ما اتسعت دائرة تلك الاعتقالات بحيث أنها شملت كل فئات الشعب الإريتري. هذا الوضع كما يرى مولانا أدى إلى زيادة ملحوظة في أعداد الأشخاص الذين تعرضوا للاختفاء القسري في إريتريا، ولم يتم تقديم أي من هؤلاء الأشخاص إلى المحاكم والإفصاح عن أماكن احتجازهم، والبعض الآخر منهم كان محتجزا في مراكز للشرطة، ولا يحق للقضاء أو وكلاء النيابة أن يسألوا عن سبب تواجد هؤلاء المحتجزين، لأن احتجازهم يتم من قبل الجهات الأمنية، وهؤلاء أطلق عليهم اسم حدرة بمعنى وديعة. ولكن أبرز صور تدخل الحكومة في عمل السلطة القضائية تم بصدور مرسوم تشكيل المحكمة الخاصة في أبريل 1996، وبهذا الإجراء قلصت الحكومة الإريترية من سلطات المحاكم في القضايا الجنائية، ومنحت تلك السلطات إلى المحكمة الخاصة. وكان الهدف من ذلك تمكين الحكومة من توسيع الممارسات غير القانونية، وبالتالي توفير الحماية لمرتكبي هذه الجرائم حتى يتمكنوا من الإفلات من العقاب. ولكن أهم ما يجب أن نشير له في مرسوم إنشاء المحكمة الخاصة، بالإضافة إلى أنها محكمة مغلقة وليست لها قانون محدد وقضاتها من العساكر، ولا يسمح للمحامين بالدفاع عن المتهمين أمامها، إلا أنه أخطر ما ورد في هذا المرسوم في إحدى فقراته منحت هذه المحكمة أو منحت صلاحية إعادة محاكمة المتهمين الذين مثلوا من قبل أمام المحكمة أو المحاكم النظامية، والذين صدرت بحقهم أحكاما قضائية. أعيد هذه الفقرة مرة ثانية عزيزي المستمع وعزيزة المستمعة. أهم ما يجب أن نشير له في مرسوم إنشاء المحكمة الخاصة، بالإضافة إلى أنها محكمة مغلقة وليس لها قانون محدد وقضاتها من العساكر، ولا يسمح للمحامين بالدفاع عن المتهمين أمامها، إلا أن أخطر ما ورد في هذا المرسوم في إحدى فقراته أن الحكومة الإريترية منحت هذه المحكمة صلاحية إعادة محاكمة المتهمين الذين مثلوا من قبل أمام المحاكم النظامية والذين صدرت بحقهم أحكاما قضائية. هذه الفقرة تتعارض مع مبدأ قانوني مهم، وهو عدم جواز محاكمة المتهم مرتين عن جريمة واحدة. ولكن كان الهدف واضحا، وهو أن الحكومة الإريترية لم تكن راضية عن تلك الأحكام التي أصدرتها في حق بعض الأشخاص، وأرادت من خلال هذه المحكمة إعادة محاكمة هؤلاء الأشخاص بحجة أن الأحكام التي صدرت بحق هؤلاء الأشخاص لم تكن ترضي الرئيس ومن حوله، أي أنها لم تكن رادعة في وجهة نظرهم. وبالفعل تم إعادة بعض المحكومين وصدرت ضدهم عقوبات قاسية وشديدة. ونتيجة لهذه الأوضاع خرج رئيس القضاء طعام بينه عن صمته، وتحدث في مؤتمر عام بفندق الانتركونتيننتال أسمرة سابقا، مبينا وبشكل واضح تلك التدخلات من قبل السلطات التنفيذية في العمل القضائي، ونتيجة لغضب الحكومة من تلك التصريحات. وبعد يومين فقط من حديث رئيس القضاء في ذلك المؤتمر، قامت الحكومة الإريترية بعزل رئيس المحكمة العليا من منصبه، وبذلك فقدت المحكمة العليا الرجل القوي الذي كان يقف في وجه الحكومة متمسكا بالقانون وضرورة تطبيقه بصورة تضمن العدالة لكل المجتمع. برحيل طعامي فقدت المحكمة هيبتها، وسيطر العسكر على البلاد، وأصبحوا يفعلون ما يطيب لهم دون حسيب أو رقيب، وانتفت المسؤولية القانونية عن تصرفات هؤلاء العسكر، وأي عمل لا يخضع للمحاسبة بالضرورة هو دعوة للفساد
وما أكثر الفساد اليوم في كل الدوائر الحكومية في إريتريا. نتيجة للأوضاع التي آلت إليها البلاد، تعرضت معظم الحقوق في إريتريا لانتهاكات واسعة من قبل الحكومة الإريترية، وهذه الانتهاكات تتمثل في الآتي كما يرى مولانا عبد الله عثمان خيار: 1. حرية التعبير، وهو حق الإنسان في التعبير عن آرائه، ويعد هذا الحق من أهم الحقوق الأساسية التي يجب أن يمارسها أي فرد دون خوف وبكل الوسائل المتاحة. فكيف يمكن تصور ممارسة هذا الحق في ظل الرقابة الأمنية للأشخاص وغياب حرية الصحافة والمطبوعات وعدم توفر وسائل اتصالات حديثة، بالإضافة إلى محدودية استخدام الإنترنت؟ إريتريا وفي القرن 21 بها صحيفة واحدة وإذاعة واحدة وقناة تلفزيونية يتيمة كلها مملوكة للدولة. 2. حرية العقيدة، يحق لأي شخص ممارسة شعائره الدينية وفق معتقداته دون تدخل من أحد حسب نص الدستور الإريتري، ولكن ما نشاهده جميعا من اضطهاد لبعض الطوائف الدينية هو خرق واضح لهذا الحق. 3. حرية التنقل، يحق لأي شخص أن يتنقل من مكان لآخر دون قيود تحد من حركته طالما إنه غير مطلوب في جريمة جنائية تستوجب القبض عليه. في إريتريا لا يمكن لأي مواطن أن يتنقل من مدينة إلى أخرى دون إذن مكتوب أو تصريح مرور، وهنا لا نعني بحرية التنقل أن يتنقل الشخص داخل إريتريا فقط، وإنما يشمل ذلك حق الشخص في التنقل حتى إلى الخارج، أي خارج البلاد. فالأنظمة الديكتاتورية هي التي ابتعثت ما يسمى بتأشيرة الخروج لممارسة الرقابة الأمنية على الأشخاص، وقانونا تعتبر إجراءات استخراج تأشيرة الخروج هي إجراءات أمنية وليست قانونية. 4. حرية التظاهر السلمي، أن تتظاهر بشكل سلمي للتعبير عن مطالبك بضرورة حضارية وبصورة حضارية دون إحداث فوضى أو مخالفة للآداب والنظام العام، هو حق مكفول بموجب الدستور. في إريتريا لا يمكن ممارسة هذا الحق، وواقعة معاقي حرب التحرير في ماي حبار ما زالت ماثلة أمامنا، حينما أطلقت قوات الأمن الرصاص الحي على أولئك المعاقين حينما خرجوا في مظاهرة سلمية للمطالبة بحقوقهم، وتعتبر تلك المظاهرة هي الأولى والأخيرة في إريتريا. 5. حق الإنسان في الحياة الآمنة، لأي شخص الحق في الحياة الآمنة وله كامل الحرية في أن يعيش حياته بالطريقة التي تضمن سلامته الخاصة في مسكنه ومراسلاته وفي كل معاملاته اليومية. هذا الحق غير مصان في إريتريا، بدليل أنه في أي وقت يمكن أن تداهمك قوات الأمن لتخرق حرمة مسكنك وتعتقلك، والأصل في الإنسان أنه حر، أي أنه لا جريمة إلا بنص. 6. حق الإنسان في المعاملة الكريمة وعدم تعرضه للتعذيب، هذا الحق يتمتع به أي فرد تم القبض عليه بناء على تهمة واضحة، فمن حقه أن ينال معاملة لائقة وكريمة وأن لا يتعرض للتعذيب، لأن الأصل هنا أي شخص بريء حتى تثبت إدانته. إنما يتعرض له المعتقلون في إريتريا من تعذيب في سجون تحت الأرض غير مستوفية لأبسط نظم السجون، هو دليل صارخ لانتهاك هذا الحق. 7. حق الإنسان في اللجوء إلى المحاكم الوطنية، يحق لأي شخص أن يرفع دعوى ضد أي شخص للمطالبة بحقوقه أو استردادها. هناك الكثيرون في إريتريا لم يستطيعوا ممارسة هذا الحق المشروع خوفا من بطش الأجهزة الأمنية والاستخباراتية، لذا فضلوا عدم اللجوء إلى المحاكم الوطنية على الأقل في الوقت الحالي. ومثل هذه الدعاوى لن تسقط بالتقادم ما دام هناك سبب معقول وخوف محقق منع هؤلاء الأشخاص من إقامة تلك الدعاوى. 8. حق إنشاء النقابات المهنية، لا توجد في إريتريا أي نقابات مهنية كنقابة العمال والأطباء والمحامين وغيرها،
لأن الحكومة تخشى من وجود هذه التجمعات المهنية التي إن تم تأطيرها ستشكل عامل ضغط عليها من خلال المطالبات القانونية التي يمكن أن تقدم من قبل تلك النقابات. 9. حق الإنسان في التعليم. يحق لأي شخص أن يختار نوع التعليم الذي يتناسب مؤهلاته التعليمية وميوله الأدبي والعلمي والفني، لكن نظام التعليم في إريتريا لا يتيح للدارس اختيار نوع الدراسة، بل أنه ملزم بأن يكمل تعليمه في معسكر ساوى العسكري. بالتالي يتم توجيه غالبية الطلاب إلى الوحدات العسكرية، وبذلك يفقدون فرص مواصلة تعليمهم، بالإضافة إلى أنه تم إغلاق جامعة أسمرة منذ سنوات خلت تحت مبررات وهي غير واضحة. 10. حق الإنسان في الحصول على محاكمة عادلة. يحق لأي شخص تم القبض عليه أن توفر له الدولة محاكم عادلة ونزيهة وبالشروط التي يفرضها القانون، ودونكم هذا العدد الكبير من المعتقلين الذين يقبعون خلف القضبان دون توجيه أي تهمة لهم، ناهيك عن تقديمهم لمحاكمات عادلة. في الأخير يقول مولانا عبد الله عثمان خيار: إذا كانت كل هذه الحقوق منتهكة ومهدرة فإننا ندرك حجم المأساة التي يعيشها الناس في الداخل، لذا فإن حقوق الإنسان في إريتريا ليست مهضومة وحسب، بل معدومة تماما. وهذا ما دفع الشباب الإريتري أن يختار الموت في عرض البحر بدلا من العيش في وطن كل شيء فيه مسلوب ومغتصب. هذه إذاعة إرينا. لا يسعنا في البداية مشاهدينا ومستمعينا الأعزاء إلا أن نشكر مولانا عبد الله عثمان خيار على تلك الإضاءات القيمة النيرة لتاريخ القضاء والقضاء والمحاكم في إريتريا في فترة الكفاح وما بعد التحرير. شكرا لك مولانا مرة ثانية، وشكرا لكم مستمعينا الأعزاء على حسن الإصغاء والمتابعة. تحياتي لكم في التقديم أحمد شريف، مع تحايا زملائي فتحي عثمان وبنيام سيمؤون في الهندسة والإخراج والإشراف العام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعات الكريمات والمستمعي الكرام، أهلا وسهلا بكم مجددا. قبل ختام فقرة برنامجنا أقدم لكم موجزا سريعا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. المبعوث الأوروبي لإثيوبيا يجري محادثات مع وزير الدولة للشؤون الخارجية السعودي. أجرى مبعوث الاتحاد الأوروبي لإثيوبيا الفنلندي بيكا هافستو محادثات مع وزير الدولة للشؤون الخارجية عادل الجبير في يوم السبت الماضي في الرياض، وتركزت محادثات المبعوث الأوروبي حول الوضع في تيغراي بشكل خاص وضرورة وصول المساعدات الإنسانية وإجراء تحقيقات حول انتهاكات لحقوق الإنسان هناك. محادثة هاتفية بين رئيس الوزراء السوداني ووزير الخارجية الأمريكي. أفادت وكالة السودان للأنباء بأن رئيس الوزراء عبد الله حمدوك أجرى يوم الاثنين الماضي محادثة مطولة مع وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكين. وأكد بلينكين خلال المكالمة على أهمية دور السودان في تحقيق الاستقرار في الإقليم، وجدد دعم الولايات المتحدة لجهود الحكومة الانتقالية التي يقودها المدنيون لاستكمال مهام الانتقال ودفع عملية السلام الشامل بالبلاد ومعالجة القضايا الإقليمية والاقتصادية، بالإضافة لأهمية تعزيز الإصلاحات السياسية. طائرة إثيوبيا تهبط في المطار الخطأ في زامبيا. ذكر موقع بوابة أفريقيا المهتم بالشؤون الأفريقية بأن طائرة شحن تابعة للخطوط الجوية الإثيوبية هبطت بالخطأ في مطار لا يزال قيد الإنشاء في زامبيا، على ما أفاد بذلك مسؤول حكومي يوم الاثنين الماضي. وهبطت الطائرة المذكورة على مدرج مطار غير مكتمل في مقاطعة كوبر بيلت شمال زامبيا، حيث تستخدم الرحلات إلى هذه المنطقة في الوقت الراهن مطار آخر يقع على بعد 15 كيلومترا. كان هذا مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام موجزا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم، وبه نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية فقرات برنامجنا. قبل الختام مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام أذكركم دوما بأنكم يمكنكم الكتابة إلينا والتواصل معنا على البريد الإلكتروني arabicirena@gmail.com.
حتى الملتقى بكم مجددا مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام في حلقة جديدة من برنامج متابعة الأسبوعي والبرامج الأخرى لإذاعة إرينا. تقبلوا تحياتي زميلي أحمد شريف ومحدثكم فتحي عثمان، وتقبلوا كذلك تحيات زملائي في الاستوديوهات الرئيسية للإذاعة في باريس، ودمتم في رعاية الله وحفظه وأمانه. هذه إذاعة إرينا.